Hello، واش هادي تيما؟ Can you believe it؟ اليوم احترمت نفسي وقلت نبان. So قلت كاين واحد الاكلة من غير السفوف اللي خويت بيكم وخويت براسي، واحد الاكلة كان خصني نديرها خصني نديرها خصني نديرها خصني نديرها، وعندي الرغايف درتهم في ال congélateur حتى ما درتهاش. So it's time for كوزينا stream. هذا شريتو ولا كيبان لي عند everybody؟ شريتو وصافي ولا كلشي لابسو؟ واش هادشي غيخرج الشهوات ولا ما يخرج الشهوات؟ غندير الرفيسه، ما غاداش نطيب بزيت العود اسبانيا، غنطيب بزيت العود ديال المغرب. وعندي زيت العود في قرعه هاواي. سربا بابا ولا يخطيك. عندي قرعه اخرى باقا بحال هادي، غنطيب بزيت العود. ما نتسناش تيسخن الزيت، غنرمي الدجاج هنا. كاينه شي رفيسه الدراري بلا lentejas، بلا عدس. اللي ما عنديش هو الحلبه، شهيت صراحة نديرها بالحلبه. وبابا كيدير واحد الرفيسه، ماشي ماما، بابا كيدير واحد لاله مولات الرفيسه. الرفيسه ماما كدير الرغايف واعرين. So صراحة الرفيسه ماشي ديال ماما ولا بابا، ديالهم بجوج. So ماما كدير الرغايف واعرين وبابا كيدير الدجاج، الدجاج بالمريقه ديالو هذا يا سلام. دابا انا عمري في حياتي ما درت الرفيسه by the way، علاه دابا انا كنت باغا ندير هاد stream. So انا اول مرة غندير معكم الرفيسه بالسنطيحه، literally بالسنطيحه، وما شفت شي وصفه ما والو. غنطحن شوية ديال البصل من هذيك اللي كطحن literally الدراري literally. يلا خصك بصله، يلا غندير جوج بصلات مطحونين وغندير بصله ولا جوج مقطعين، يكون شوية ديال اللي الخليط. انا طلقت البوطه خدامه وكنخدم ما شغليش. In my head الدراري ستريميت لكم كل نهار ودرنا ال reaction streams وشحال من وصفه طيبناها مع بعضياتنا وجمعنا وما حبسناش من الفيديوهات في يوتيوب. In my head واقع حاجة اخرى. Mais الصراحة عاوتاني الخدمة it's really exhausting. Let's become the biggest streamer الدراري وصافي نستقل. يعني كتشوفوا ال skills ديالي. انا بغيت في الكوزينة، بغيت ال setup ديال الكوزينة. انا الصراحة الكوزينة stream خصني ال setup. تشوفوا ال talent، نقطع لكم من هنا باش تشوفوا ال talent ديالي. والو السرعة مبقاتش. المراة العاملة، شتي المراة العاملة ملي كتخرج من الكوزينة ما كيبقاوش ال skills كاع. غندير العطريه، غنديرها بحال هكا ديال هذا العدس، بحال هكا واقيلا بزاف. لا فاطمة غنغسلو العدس ونخبعو هادي بركة. واقيلا هاد العدس يا ربي ما نكونش كثرت اكثر من القياس. والحلبه ما لقيتهاش. I swear بلي عندي الحلبة في شي قنت هنا، mais I didn't find it. والله تنقلب عليها. ها والله تعرفت بلي عندي الحلبة. هذا اللي جبتو، هذا جبتو من عند واحد الباكستاني اللي كنت في الدار القديمة ديالي. والله الا الريحة الحلبة مجهده. شحال نديرو بركة بحال هكا؟ بركة ياك، ديري غير شوية صا ماما will be proud of me. شوفيني يا ماما كندير الحلبة في الدجاج، الدجاج في الحلبة. بقينا نزيد شوية الحلبة جاني قليل. والله الا قبل باقا ما طابت ما والو، عطي واحد الريحة زوينة. غندير شوية بحال هكا ديال نقية باش تبرد ليا على جنوني. ديري الثومه، ما فياش اللي نقطع الثومه، ولكن الثومه fraîche ضروري ياك. ال préparation كتاخذ وقت اكثر من الماكلة itself معاكم. عندي ثلاثة الريوصه بركة ديال الثومه. يا كيفاش عطات ريحه الحلبة الدراري. الرفيسه هي الحلبة، ما كاينش حاجة سميتها الرفيسه بلا حلبة. ما عنديش الربيع fraîche، so غادي ندير غير هذا. ثومه fraîche، كلشي fraîche. درت البزار باقي درت البزار، هذا سكينجبير مغربي. غنحر، درت بزاف د البزار وما بغاش نحرو بزاف على الماضي. ايوا كاين الرفيسه قال لك انه القرفه ولا نور القرفه. انا غندير شوية حقاش ما بغات كتعجبو. الكوزه كانت عندي الكوزه مهروسه، دابا ما بقاتش عندي ياك. ياك فاطمة كتضيعي كلشي. عندي شوية د الكوزه حتى هي غنديرها، الحلبة والكوزه. ما بقاش ليا السمن عليه يتقادى، بدا كيتقادى ليا السمن، بقى فيه حد هنا. خصني نجيب معايا السمن this time واقيلا. Normalement السمن حتى الاخر. كاين الناس اللي كيديروا السمن حتى كتبقى غير المرقه، ولكن انا خصني الدجاج تكون فيه البنه ديال السمن. اويلي اويلي واو girl. خصني الدجاج تكون فيه البنه تا هو ديال السمن حار. شوف بدا كيسيل ليا وكيسيح. واو، ضامت البنه، ضامت البنه. عندي كنور، عندي Spanish Mark، mais دايرين رفيسه ضامت البنه. فراسكم نسيت الملحه، حتى حنا قال لي خصك ديري الملحة وما بقاتش عندي بزاف د الملحه. خرجت وتقديت وزيت الملح. نخلي هادشي يغلى ويطيب. حتى ريحه الدراري I can't explain. شي عديسه باش نجرب. انا الرفيسه الحقيقية اللي مش هي قلت لكم ماما وبابا، ولكن راه it's my first time كندير رفيسه. كنجربوش العدس طاب، لان العدس طاب صافي كلشي طاب. باقي شوية العدس. واه عرفتي شنو نسيت؟ واو شريت الزعفران ونسيتو، الزعفران الحر. المهم ما غاديش يكون حر. الفران ديالي صو واحد لاله مولاتي الحكا الصراحة يقدر يطيح ليا الضو، غنهبط شعات الحرارة مجهده ونعاود نهبطها لان يقدر يطيح ليا الضو. ونجيلي المسمن. دابا انا ما باغاش نكثر، عندي 3 المسمنات نديكونجيليهم كاملين ونسخنهم كاملين دقه واحدة ولا too much. كل مسمنه كتبت فيها 70 حزب، هي على مكاريب. I mean just for the sake of ديال المنظر غنديكونجيلي كلشي، ولا اصلا نقطعهم وكلشي. ايوا انني لا احمد هادو ديكونجيلاو وندخلوهم، no ديكونجيلاو وغنفرن كيسخن، غندخلوهم الفران، نخرج القصريه وغندير تشك تشك تشك. mais لا ما مولفاش عليا active هاد الساعة صافي. she's like girl go sleep. so ديكونجيلات هذا لا for content. واش انا قلت لك واش انا influenceur؟ واش انا كندير لكم content ديال الطياب؟ زائد اخويا العين كتاكل قبل من الكرش. انا بغيت ندير قصريه، بغيت نعمر قصريه صغيرة. الرفيسه كدير هنا، هذه اول حاجة. واش انا هذه غتعمرها 3 ما غاديش يعمروا لي القصريه. زائد كاين واحد الحاجة سميتها Tupperware، هادو عندي حتى الحجم الكبير، جبت لك هادي اللي كانت حدا يدي. هادو الماكلة leftovers ولا الماكلة، هذا شاطو عمر غنسقي غنحطوه هنا. so انا غدا عندي العشاء والسحور واجد، لان نفطر غنفطر الحريره، والحريره كنت غنديرها حتى هي في الستر، ولكن قلت كاين واحد المطعم مغربي حدايا فين كناخذ الطوبيس، كناخذ عند واحد الحريره مغربية من داك الشيء الرفيع. I have no complaints. So let me الدجاج راه بدا يطيب، ما بقى ليه والو صافي، وكتشرب المرقه. وهذا المسمن ماشي واو، ولكن المهم احسن من المسمن اللي غندير انا، ما كنقولش على الله. ملي كتولي مرأة عامله حاولوا من داك اللحية جدي بحال هكا خلاتها ماما، هذوك المترجلين خلاو حنا النساء المتأسلمات، وهذوك المترجلين كيخافوا من المرأة العاملة. الحقيقة نقول ملي كتولي مرأة عاملة يدك ما كتبقاش داك الحداقة. انا كنت طفلة مراهقة، كنت ندير المسمن، ندير الحلوة، نطيب، ما نخلي ما ندير، والبنه وهذا. دابا كندير المسمن ما كيطلعش ليا كاع، وماما هي كانت كدير الخبز من داك الشيء الرفيع المسمن وهذا. دابا والو، كندير رغيفه نضربك بها نقسم لك راسك. لا والله لا I swear I think الماء ديال هنا والطحين ديال هنا اما والفران ديال هنا. اما في دارنا كنديرها كتجي داكشي ناضي. كنت كنقول لكم اول مرة في حياتي غندير الرفيسه I swear، واخا نسمن ما درتوش انا، ولكن الريحة والمرقه I swear، المرقه ديال الدجاج اللي كيدير بابا I swear الريحة واعرة والمذاق زوين. okay بيد ما يسخن ليا داكشي نصايبو flan. flan وما ادراك ما flan. شكون اللي غيقلع اينا flan؟ اللي غيقلع ال flan اللي عندي عنده جائزة. واش باقي عندي؟ هذا هو السؤال. اينا flan عندي الدراري؟ فانيلا. اينا flan؟ flan Japan الدراري، عندي flan Japan. واقيلا في المغرب ما بقاش كيتباع وانا باقي عندي تشيك. وعندي ميكا اخرى بحال هادي في الرفيسه. والله الا بابا قال لي دير الرفيسه راه غتجي لعندنا غنديروها لك. ندير الرفيسه ليا والراجل تشهيتها صراحة. والله الا باغا نديرها معكم في stream، عمري ما طيبتها وكنت كنتشهاها ومؤخرا واش مع الصيام كنت كنتشهاها، قلت والله تندير وعمري ما درتها لراجلي. اول مرة في حياتي غندير الرفيسه. انا عمري ما درت الرفيسه في حياتي. كسكسو، السفه، الطاجين، كلشي درت، كلشي طيبت. كنقول عمري ما درت الرفيسه لراجلي وهذا، عمري ما طيبتها. let's go for ما شي حاجة. الرفيسه هي المرقه ديال الدجاج اللي كندير ديما، ماشي مرقه الدجاج ديما، mais المهم الدجاج كتزيد عليه الحلبة والعدس، mais العطريه اللي كنديرها نفسها اللي كنديرها. so الدراري لحت flan. ودرت ثلاثة العواشق ديال السكر. تقدر ما ديرش السكر، تقدر دير غير عاشقه، تقدر دير غير جوج. انا درت ثلاثه، that's me. Flan sans lactose، sin lactosa. By the way، يطلع لي flan الا درت فيه البروتيين؟ واش الا درت في flan بروتيين والكرياتين يخدم؟ نجرب، عمري ما درتها، I swear. Should we try it؟ لان شحال مرة كنبغي نتسحر ونزيد الكرياتين في شي سناك، ولكن كنصدق دايرة مناق. Pre-workout نديرو من نخافو، نجرب باش نعرف. Mais ما I don't know the measurements، ما عرفاش القياسات. ولا ما طلعش ليا نسول مافاد. كاري مافاد قال لك واقيلا ما غاديش يبقى لي داكشي وهداك. So no. ندير هنا نص لتر ديال الحليب. نص لتر بزاف، اه صحابش ليا نص لتر، it's a lot. I'm not gambling الدراري بنص لتر ديال الحليب. لتر الحليب راه بزاف، ما غاديش نخامر يضيع. So عندي الحليب وزدت حليت حليب اخر. الكراميلو ندوب على داك السكر، نخلط، عاد نشعل العافيه. ولا تا داك المرقه، صراحة كنت مرقت الدجاج اكثر من القياس صراحه، ولكن it's a good soup. نزيد فيها شوية شيشة ولا ديال الشعرية ولا كما هو نشربو. يا ربي ما طفاش البوطه، يا ربي يا ربي ما طفاش الضو. غنقص على البوطه، خيلا هاد الرغايف بارك عليهم، يا بارك عليهم. تقرمشوا اكثر من القياس المسمنات واقيلا الدراري. قول لي رفيسه flan ولا رفيسه بوحد؟ دابا flan، يلا يلا يوجد flan السحور. صراحة كتونسوا، نبقى نلونسي لكم stream، واخا تكون عندي الكوزينة طالعه طالعه عاقبة شاعله. عندي صراحة كوزينه مرونة، هذا ما كتشدش all the camera. انا داكشي اللي كيديروا les influencers ديال الكوزينة النيت، نبقى نقاد لكم وتبان كلشي نقي وزوين وهذا. Mais اللي كوزينتي نقية الصراحه، mais داك extra effort، على extra effort، sorry. بدا كيغلي صافي، طفيت طفيت شو ال induction، واخا طفيت باقي شاعل. غنصفي، غنستخدم هاد المصفات. يا ربي ما تربش ليا flan داري. Yep، I'm ربج، I'm Mrs ربج. المصفات دارت خدمتها، ها والقاع هادشي عاد كنحرك قدامكم. So كلشي مقبول الا flan. Flan كيكرم والروينه، الروينه والبلباله. دراري، شنو النوع ديال ال content تبغيوني ندير ليكم؟ تشوفوني انا useful فيه وتبغيو تشوفوني كنديرو شي حاجة كنت كنديرها لكم من الاشياء اللي درت كانت كتعجبكم ما كنديرهاش دابا، ولا كنديرها ونكمل فيها. ما كاينش اللي يجي ديروا يدكم معانا، ديروا يدكم، اجيو قطعوا معانا هاد المسمن. لا لا ما بغيتش. يو هادشي كيبقبق والله الا كيبقبق، والبنه والريحه زوينة. وبق بق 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 نحن رق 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 الشوكولا كلو كلو. والله الا درت flan الدجاجة وباقي يزيد يطيب، بغيت المرقه تزيد تنشف شوية. ها انا قطعت تريد وما عرفتش كتسميوه، هذوك اللي كيبخروا، انا ما كنبخرش. ها تريد تك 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 تك، شي crunchy شي معادي. شي بقبق باقي المرقه، ولكن وبق بق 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 نحن نغرق رق رق. دابا انا غدا خدامه ياك، وجالسه كنصايب الراجلي الرفيسه، ماشي حيت انا تشهيتها، حاشا، حيت تشهيت راجلي يذوق الرفيسه ديالي اللي انا عمري ما طيبت في حياتي، اول مرة. واش ما نستاهلش يجدد معايا عقد الزواج وعقد ديال الصداق؟ اهم حاجة هو الصداق، العقد بلاش معناها نديرو فلوس فلوس. يا العدس والله perfect quantity ديال العدس الصراحة. صبروا صبروا. اها كا ولا ماكا؟ Please tell me. باقي الدجاج ولكن مبغيتش نعمر هادشي. I swear رفيسه، I swear، اقسم بالله. فرجتني. اهم حاجة، ها اهم حاجة غنستمتع كدراري الصويره. دابا غنمشي نتعشى slash نتسحر باحسن سيدي مولاتي لاله مولاتي الرفيسه وصافي، وصيامنا مبروك. يلا حيدوا عليا. راجلي غينعس بلا ما ياكل الرفيسه ديالي. ودرت flan حتى هو درتو. والله ما سخيت بيكم، mais عندي واحد الليل غنمشي ناكل دغيا، نشرب مية مزيان، وصيامنا مبروك كاملين. Muchas gracias, buenas noches y nos vemos.